هلا شباب، شلونكم؟ جيناكم بحلقة جديدة من قناة مصطفى جميل. شباب راح نطير لكم هنا، شوف طيرها ونرجع لكم. هلا شباب، رجعنا لكم. هاي احلى طيور راح نكش لعيونكم. شباب هاي وين حطني يا الله؟ شباب هاي شنو تعبان الطيور، مو مرتين طياري. شباب الطيور تعبانة، مرتين طيارتين حاطنا بطيارتي، وجد تطل هذا العرفلي وهذيش ذاك الأحمر خله جوب ذاك الحضان، جد اطيهن هاي أكل ومي. فبين ما هاي نزلن النوم قد اصورلكم النوم هم دا حطلن أكل طيارتهن، كبن الأكل وطيارتهن. تعبان الطيور بعد ما يقدرن يطيرن. شو شو حسويلهن بس خلص من الليل تقمزهن. شوية اطيرلكم هنا خليه يرتاح. شوف ينزل البصراوي هنا، ولا ما البصراوي ما حاد كان طارهن. شوف البصراوي حاد حطن وياه، ما اريد اعلم اني شي حاد حطن، برخذ الطير يحط على اي مكان. شوف هسه انا حق طاع انزلهن واطيركم وياهن. يلا باي. يلا شباب، احلى مطيار لكم. هذا واحد على البرج حاط. شباب خبط واحد وياهن. شباب واحد مبتور ذيله، خبط بس طلع عدله وقبال. مبتور ذيله ما ادري منين يجيب منه. شباب الطيور بعدت، شو بعدت. عندق لي العصافور هاكو. هذا واحد من عندهن الاحمر هذا. هذني لا هذني قريبات ما اريد. هذا بعد ياهن هذني. ذاك البصراوي جوا، خل اقرب لكم ما تشوفون اتوقع. هذا البصراوي وهذا الزاج نبعد. هذني طير فخاتي شنو هو صح. هذني ثلاثة. ذني راح نقطع نختم لكم بين ما ينزل نصور. لو شباب حطينا طير غريب على البرج، هو على ذاك البرج. شوفوه على البرج، وهذاك مالتنا الاسود هم حاط على البرج. هذا اسود ما ادري شنو. وجا هسه واحد طير غريب فوقنا، صار له ساعة ياخذ داير. وذا نزلن ذا نزلتن وقت ثلاثة دا ياخذن داير بعيد يمنا. نشوف بس مو من منطقتنا، بعاد حيل. هنشوف هسه اذا نزلنا واحد نصور لكم. يلا باي شباب. هذا الطير حط يمنا طار وراح. راح نظل هسه الساعة بيش نشوف لكم اياها. الساعة بالأربعة نشوف لكم اذا اجانا طير بعد هاي نصور لكم اياها. يلا باي شباب. هسه هذا الحاط على البرج. شوفوا ذاك الفوق هذا الفحل، نسيت هم تحط قطع الذيلة بلكي. وهم سعد حط شنو هاي ما ادري شو اسوي، خبرني بتار الذيلة هم حط فوق. قولولي شو يصير لرحمن ربه. عفوا يلا خليه يحط التعبان، ما صار التعبان ولا شرب المي ولا حاجة. هلا نزلها. طيور زين شباب، يعني ما تتعبوا مو ذاك المتعب مالته. وبعد ذاك البصراوي صعد حيل. هو ذاك هذا يجي هاي الطيرة حطت. هذا راح ينزل بالطيرة الذيلة حتى ما يحط. مش عاد حشوفوا شباب دولي ما يقدر يحط. حاط بودي المبتور شيحة خبان بالطيرة الذيلة. سوري شو اسوي، اطببهن واتث بس هو احسن. مو شباب هذا حتى يطير بالمطيارة.
عند البصراوي حتى يتعب ولا ابن بصراوي لا يروح. شباب هلا وشلونكم شباب؟ وخلصت الحلقة مالي اليوم شباب، كل شي ماكو صيد، وهذا اللي جحط وراح. هذيك الطيور طببتها بس بقى ذاك البصراوي يوميا يحطه هناك، خبلني ما ينزل بسط. يلا شباب لايك واشتراك بالقناة، اذا ما مشترك اشترك. باي، نجيكم بحلقة جديدة بأمان الله.